Bonsoir à tous, اليوم حنوريكم واحدة فيديو جديدة حنوريكم كيف نديرو لا جينواز على شانتشي. C'est vraiment très simple. Du coup لازمكم 6 œufs 6 بيض راكم تشوفوا فيهم هاهمش. واحد كاس تاع السكر راكم تشوفوا في لا تاي دو فير. واحدة لوفور تاع شيميك et du sucre vanillé. زوج كاس تاع فانيلا et une pincée de sel راكم تشوفوا فيها هاهوش. ولازمكم واحد انا وريتكم لازمكم واحد بول باه تخلطوا كلشي على ان باتور عنده زوج trucs qui mélange là باه تمشي. Et un moule pour faire cuire votre génoise. Faudra préparer votre papier تاع cuisson et ولازم تقصوه في à la façon تاع votre moule. Du coup لازم نكسروا كل بيض. كيما درت انا لازم on renverse le sucre dans les œufs وبعد ندو باتور تاعنا هاهوش و on mélange. normalement دوكا لو ميلونج يطرح بشويه هاكو تشوفوا فيه هاو يطرح هاكو تشوفوا فيه اول ابيض و فوليوم اوجع هاكو تشوفوا فيه وتزيدوا تخلطوا هايش نورمالمون ça va donner ça normalement. On mélange le sel avec la farine et on met une cuillère à soupe dans la génoise, enfin dans la pâte à génoise. ونخلطو ونزيدو فرينة بشوية هكذا ما كانش لي غرومو. نديرو la levure chimique تاعنا dans la farine et on mélange. Et مع la parfait كيما شفتوها قبل و on renverse tout dans la pâte à génoise on mélange. Et voilà, normalement la pâte elle va vous donner ça. Elle est vraiment très crémeuse. وبعد نجيبو le moule تاعنا qui est déjà préparé مع le papier cuisson. هاكو تشوفوا فيه ونديرو شويه فوقو زيت ولا le beurre هكذا ما يطلبكش. Et on renverse notre génoise d'après et on l'étale de partout. Vous devez allumer votre four, vous devez le préchauffer à 180 degrés. Puis لازم ديروا تشعلوا الفور تاعكم avant la préparation وتخلوه حتى 180 degrés وتخلوه 40 minutes. Bref, تخلوا la génoise là-bas préparée في الفور. Quand votre génoise a dépassé les 40 minutes bah تعرفوا qu'elle طابت مليح. تجيبوا cure-dent ولا couteau دخلوها حتى au fond avec plusieurs endroits وكيما تخرجوا الكوتو سي on achète c'est-à-dire هاي طابت ici عندها مازال فيها لو ليكيد شوي ما طابتش. لازمش تحلوا لا جينواز avant 40 minutes sinon حتفش وتوليش مليحه. بعد وطابت هكذا لا جينواز طابت بيان تحت وتوا تقدروا تدو واحد اخر مول انا درت لو كور فوالا تقدروا ديروا كاري ريكتانجل تو سكو فولي كيما تحبوا. راكم تشوفوا فيها هذه هي كيما راهي خلاص هي طابت. راني خرجتها من الفور
ودرت هذيك لا تكنيك تاع لو كوردون ولا الكوتو. درت لها 40 مينوت. دوكا حنخرجها معاكم ونشوفها سي طابت ولا لا. هكذا لا خبطوا شويه ولا خليتها تبرد شويه بها هكذا ما تلزقش. اي جات تهبل ما تفسشتش ولا تشوفوا فيها. راكو تشوفوا فيها هذه لا تكنيك تاع لا جينواز لي ان راتاب تقدروش تقتلوا بها تقدروش لا غاتي. دوكو ها شوفوا فيها وجات تهبل. راني نحي في لو بابي كويسون وبعدين نخليها elle se pose un jour باسكو انا ما خلاص لي الوقت. انا درت وحده مع لافاني وواحده مع الشوكولا وبعد كيما خلصنا الجلوس تاعنا ولا ديكوب ان دو راكو تشوفوا فيها. نساي نديرهم كيف كيف ونحطوها في حاجه بغينا درتها حطيتها في بابي الومنيوم. ندير زوج وراني جاي نقطع تاع لافاني. ودوكا حنخدمو لا شونتي معاكم. دوكو عندنا الماء تاع الاناناس عندنا الحليب وعندنا لا شونتيون بودر وهادو عندنا لي ديكوراسيون. دوكو حندو لا بودر ان شونتي نديروها في واحد ان بون ريسيبيون كيما تحبوا وحندو الحليب تاعنا لازم بارد وحنخلطوه مع لو باتر. أنا خلصت لا شونتي تاعي. بعد لازم ندو شويه ونحطوه في لاسيت ولا حاجه هكذا اللي تحطوا فيها الجاتو ونبوز لا جينوز فوقها هكذا تلزق. بعد ندو الماء تاعنا الاناناس تاعنا ولا تقدروا ديروا مع السيترون ولا الماء مع السكر سامبلومون و نديروا لا شونتي تاعنا ونحطوها فوق الجاتو هكذا. et après نديرو ainsi de suite نجيبو لا جينواز تاعنا نحطوها فوقها نديرو لا شونتي وبعد ناخدو نديرو لي فروي تاعنا. حنا حنديرو الاناناس et à chaque étage لازم نديرو الماء هكذا. حنا عندنا الماء تاع الاناناس نديرو لا شونتي. بعد نخليكم مع هذا ومن بعد نزيد نرجع معاكم.
وبعد كي ماني خلصت كلش هنا تقدروا تخلوها هكذا وتروحوا تاكلوا. وهنايا حندير شويه ديكوراسيون، حنحط فيها في لي كوتي دو لامون دو فيلي، حنحمرناه في لابوال وحنديرو في تو لي كوتي ودوك يتوفى. بعد كيما خلصنا تاعنا لا ديكوراسيون حنزيدو نديرو لا شانتي، درناها مع الشوكولا افيك لو كاكاو، وحنحطوها حنديروها فوق الفوق ونخلوها في الفرن. كيما راني خلصت هذه الثلاثه بيتزا حندير لا فيرميسيل، انا ندير بزاف ديكوراسيون كنبغيها تكون مليحه، ودرت الفيرميسيل شوكولا. راني خلصت لا ديكوراسيون تاعي. ان شاء الله هذه الفيديو عجبتكم، ما تنسوش ديروا لايك و vous vous abonnez ou à bientôt pour une prochaine nouvelle vidéo. Bisous.